السلام عليكم اخوان، تبارك الله عليكم. معكم دياك اوتو كروني سمير. هاد المرسيدس 204 فيها واحد المشكل ديال التيراج، ما كتيريش. فيها المشكل ديال فينتر بارتيكل. المهم فينتر بارتيكل راه تغسل دابا، واخا تغسل وداكشي راه ضروري خاصو الريبلاسمون. ان شاء الله ندير لكم طريقه الريبلاسمون في مرسيدس 204. المهم بالنسبه لكود ديفو راه ما كيتمسحش. نديرو الدياغنوستيك ديالنا. اوكي، لما نديرو تيست رابيد نديرو سيليكسيون، نختارو ندخلو انجكسيون ديزيل. اوكي، نقرا كود ديفو. كود ديفو هو هذا: تونسيون دو فينتر بارتيكل ديزيل سونس با كومب اوردر. المهم نيفاسيو راه مكتي افاساش تي كونتاك. اوكي، نشرو كونتاك. كيبقى نفس كود ديفو. واخا كيعطينا ميموار غادي نعاودو نيفاسيوه، ما كيتي افاساش. كيبقى ديريكتومون. المهم كندخلو للبارتيكولات. اول حاجه غادي نقلبوا عليها لا ديميسيون لو بليس ريبلاسمون بليس ادابتاسيون ريبلاسمون كومبو فيت بارتيكول. اول حاجه غادي نديرو هاد البروسيدور هادي. اوكي، كنا موطون ديماريو الموتور، نديرو اوكي. غادي نديرو هادي شارج نيفو دو موتور اريتي نو با بيدال. ياك الموتور يكون ساكت. الا داك السيرات نو با، خصنا نحديو في كسيراتور، نديرو اف 3. ديزي فينتر بارتيكل. اوكي، هادي دوزناها. هادي ريجينيراسيون يقدر دوز يقدر ما دوزش. موتور مارشي اون مارشي، نديماري موتور. مكدوش. المهم نمشيو للديفو ديالنا، نشوفو واش نفاسيو الديفو ديالنا. هاهو تيفاصل دابا الديفو، كسيرات كدوز.
نعاودو نقراو الديفو. كان ديفو نسكتو طوموبيل، نقراو الديفو ديالنا، ما كاين حتى شي حاجه. نعاودو ندخلو من جديد. بالنسبه للريجينيراسيون علاش ما زادش، اصلا عندي هنا المازوت هابط. الا كيكون المازوت هابط ما كاينش في نص بلان ولا المهم خص يكون دايز 15 لتر. المهم دابا حاليا راه عطالي سميتو هنا قل ما عنديش 15 لتر راه دابا. المهم دابا وكان ديفو طوموبيل مزيان. الطريقه ديال الريبلاسمون ساهله هي هذيك، داكشي اللي كاين. المهم داكشي اللي كاين يا اخوان، وتبارك الله عليكم والسلام عليكم.